عادل ايبيزا الضربة كي شرا هذيك ال4x4 تاعو البيضاء اول مرة. هذيك جابها جديده. لا لا، استغفر يا ربي، كي شرا الايبيزا باش ايبيزا جاب الايبيزا بيضاء ياك هو الحلم تاعو. كان الحلم تاعو هو، شفالو كان صغير، كان الحلم تاعو. علاش اسمه عادل ايبيزا؟ الحلم تاعو يجيب ايبيزا. يجيب ايبيزا. هذاك الوقت كان صغير، نشفالو انا، كان صغير وكذا منا. المهم. وحقق الحلم تاعو. شرا الايبيزا، راني شافي كان عنده كاش 4 jours ملي جابها انتيك دا منا دار ياك دار لنا طعام، اقسم بالله دار دار طعام. وعده، دار وعده. دار وعده، صح. كنت انا وياه في باب الواد في Trois Horloges، انا نتمشاو هكايا، شكون يبيعوا المقانن، كانوا يبيعوا المقانن وكامل. لقيت واحد الكلب، حاشاك، كلب كلب جاي شغل مريش، جاي شغل ما باليش الى روتفايلر، ما فهمت والو، شباب وما كبير ما صغير. المهم رحت للسيد هذا، قلت له يا خو، قلت له شحال يدير هذا؟ دار لي غير، قلت له شحال يدير؟ دار لي هكا، قال لي ها هو ال carnet de vaccins، قال لي هذا ما قال لي حاجة fort بزاف كذا. المهم قال لي ليك assis، قعد direct حبيبي، قالوا couché، couché direct، قالوا تخامس معاه، قال لي ارمي يدك، رميت يدي، تخامس معايا، هذيك تاع هكا، انتيك. قلت له يا خو شحال تبيعوني؟ قال لي حبيبي، قال لي شوف ما تعيني ما نعيك كدا، قال لي 1,700,000، قال لي مانيش حاب نقول لك 2 ملايين. يا خو ساعدني. الى يخمس هذيك. ساعدني ساعدني ساعدني. قلت له عندي 200، عندي 12، عندي 1,200,000، ها هو ما فيهاش، لا ما زدت فيها. سبحان الله. عص ومن بعد بدا يقول لي، قال لي ليك هذا، قال لي اذا تهضر معايا يفهمك، قال لي هذا ب les pensées، هو صحاب الرجل هاك شايف كيفاش يهضر. قال لي هذا ب les pensées يفهمك هذا، قال لي sans voir خو sans. قال لي هذا، قعدت قلت له صح، 1,500,000 من الاخر. قال لي يا اخو، قال لي خلاص صار عطيته 1,500,000. ايبيزا بدا يعرش، شفت ايبيزا كي يعرش تحوال عينه و la voix تاعو تولي شغل انثى يعني. واش بيك شريكي، انت هبلت؟ واش بيك شريكي؟ دار لي هكا، دار لي هكا. يا اخو. دار لي هكا، قال لي والله ما يركبها في طوموبيلتي. قلت له عادل علاك دير هكا يا اخو؟ قلت له علاك دير لي هكا؟ قال لي وينك زعما، قال لي كي شريتو وينك جايبو؟ قلت له يا عادل علاك دير هكا يا اخو علاه؟ قلت له والله غير متربي ها نقي. قال لي لا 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 لا، ما يركبش طوموبيلتي، فايح حريش، ما يوسخش ما يدير. قلت له يا عادل علاش يا نجاسة. برعتو حتى وين ركبناه من اللور. شوف قلعنا، انا نتمشاو في هذيك ال circulation هذيك، قلعنا شغل Trois Horloges باش نهبطوا على la DGSN، راك معايا؟ انا قاعدين سكات في الطوموبيل، درت ليه قاعد غير هكا الكلب هكا، شوف قاعد هكا ويشوف قباله، ما يدير هاك ni هاك. قلت شبيه؟ قلت انت، قلت كلب عاقل. اني هكايا حتى لقى عادل يدير لي بيدو هكا، شغل يمسني في يدي ويدي هكا، شغل هكا، شغل مخطوف، شغل واحد سرقو. قلت له واش بيه؟ قال لي ربا، قال لي شوف اخزر فيك فابو يدير، قال لي على يدير هكا، على يدير هكا. شفت درت بالعقل هكا، درت هكا بالعقل هكا، شفت فيه يا ابراهيم، لقيتها انا طالع وهكا ويدير هكا. ابراهيم ابراهيم تسنى يا ابراهيم. ومن بعد قلت له هكا، قلت له لا لا ما كاين والو. دار له هكا وزاد دار وسنانو هكا طالعين هكا، يخلع ابراهيم، يخلع يخلع. واش درت انا تاع سونسمير؟ قال لي يا اخو على وين يدير هكا؟ قلت له ما تعيطش ما تعيطش ما تعيطش. واش درت ابراهيم؟ واش درت واش درت واش درت ابراهيم؟ الحمد لله كانت كومبريمون شوية، شغل تتمشى بالعقل. فتحت الباب تاع سونسمير وهربت. شوف غير هربت، عض عادل عطاني. واش نسمع من بعيد؟ هاي هاي. touriste touriste touriste. touriste. خبط خبط، وين خبط، وين شريكي، وين خبط؟ خبط في الزباله تب وراح ال pare-chocs بين استنى بين عرب ما فتحش الباب. حمار عادل رمى روحه بالتاقة وزاد عطلو رجلي. حكموا من Air Max. تقبوا من رجل من les mollets. Après عباك الناس جاو، الناس خاشي جاو يتجاراو وكذا، جاو la police، جاو la police، عيطوا لهذيك تاع البلديه. شفتوا ما بينيش شكون اللي عندهم شغل كلاب طويل، كلاب طويل. ايه اللي حكموا. واش قعدوا بعد؟ واش قاعد يدير؟ قاعد يعط في الكوسانه، قعر له كاع الكراسه، استنى قعر له. وعادل كيفاش لقيتو؟ les housses هذا ب les housses. عادل كيفاش لقيتو يدير؟ قل له يحكيها لك وكيف لقيتو يدير هكا. يبكي بالخنونه شطبق. قلب. واش درنا؟ اوف انا البوليس قلت له بصح vacciné، شاف vacciné، وريت له ما هذاك ال vaccin ما فيه ni cachet ni والو. الكلب وشو شوف غير قال لي هذاك الكلب، هذاك البوليس قال لي كلب واسمو روكي، تقعد بيا قال لي غير اسمه روكي هذا باين ماشي. المهم طلعنا القطار. عادل إيبيزا داروا له تشكا في بلاصتو شبق. انا الحمد لله سلكت ما عضنيش. داروا له تشكا في كرشو وداروا له وحده في يدو وعطاو له carnet حمر، قالوا له 15 يوم كل يوم تجي. تقبوا حفروها له تشكوا اليوم يتشكوا. Sinon تحكموا la rage، sinon يولي enragé. لا لا وباك لي فوت قشر واحد لي ياك des fois يولي bizarre وتشو يتنفخ. المهم ما ننساهاش شريكي. Après مسكين غاضني طوموبيل تاعو هكذا، عطيت له 250، قلت له هاك قسمت هكذا، رقع ال pare-chocs كذا من بعد. اوف ما نساهاش هذاك الكلب اللي جبناه يا خو، ما نساهاش. عادل إيبيزا les hommes يا. بصح حنين عادل إيبيزا vrai حنين يا خو. والله غير بدا من والو وبشويه بشويه طلع، والله غنستعرب به. حنين يا خو. والله غير بدا من والو وبشويه بشويه طلع، والله غنستعرب به.